السلام عليكم، أزول فلاون ومرحبا بكم معنا toujours في قناتكم قناة أثاث ثقة. كما عودناكم خاوتي، حبينا نشرح لكم واحد التفاصيل خفيفة. صحاب اليوتيوب، صحاب الفيسبوك، روحوا لعندنا الانستغرام، راهي كاينه مفاجاة من العيار الثقيل من محلكم محل أثاث ثقة، واللي هي هديه. ماذا بكم تواصلوا بنا خونا عبد الرزاق. خوتي مباشرة كيما راكم تدخلوا، روحوا كيما راكم روحوا شوفوا في الانستغرام، رانا داير لكم فيديو وين راح تشوفوا فيها هدايا ان شاء الله تستفادوا. يلا خوتي روحوا ما تسناوش. سلام. خاوتنا تاع الفيسبوك واليوتيوب، ما عليكم فقط تروحوا للانستغرام تكتبوا meubles de confiance، راح يخرج لكم حسابنا الرسمي اللي راهو فيه 27 الف متابع. ديرونا abonner طبعا اللي ما راهوش abonné. تروحوا للفيديو الاخرى اللي راح طبعا دائما تلقاوها هي الاخرى، ثم تدخلوا تشوفوا la vidéo هكا باش تعرفوا وشنو هي الهدية وشنو هما الشروط باش تقدروا تفوزوا بهذا الهدية والعديد من التفاصيل الاخرى، يعني السحب وقتاش راح يكون، كيفاش راح تكون عملية الفرز والعديد من الامور. كما قلنا لكم خاوتنا، sinon حظ موفق للجميع وبالبركه على الفائز. ونعاودوا نذكركم خاوتنا تاع الفيسبوك واليوتيوب، راهي كاينه هديه spécialement راح نديروها في الفيسبوك واليوتيوب، انتظرونا.